تمنى الإسباني لوكاس أكاراثا المدرب الجديد للمنتخب الجزائري أن ينجح في تطبيق أسلوبه الخاص مع الفريق والعمل على تحقيق أهداف منتخب الخضر، لكنه أكد على أن وضعية الفريق حرجة للغاية في الفترة الحالية. فقط أود تذكيركم أنني عملت طيلة 15 عاما دون توقف في القسمين الأول والثاني بالليغا، وأشرفت على 800 مباراة. من المستحيل إرضاء الجميع، وأنا أحترم هذه الآراء. لدي رغبة في النجاح وتطبيق طريقتي مع المنتخب. وضعية المنتخب الجزائري حرجة نوعا ما. لقد جئت من أجل بث روح المنافسة والفوز بكامل المباريات التي يجب الفوز بها. حددنا الهدف مع الاتحاد، وهو التأهل لنهائيات كأس إفريقيا بالكاميرون، ثم الوصول لنصف النهائي. لكن يجب التأكيد مرة أخرى أن وضعية المنتخب حاليا غير جيدة. بالنسبة لطريقة تعاملي مع اللاعبين داخل غرف الملابس، أنا لست بالمدرب المتسلط ولا المتساهل أيضا. أنا أحب الاحترام المتبادل والعمل الجاد.